لعيبه النادي الاهلي ورجاله وكل حاجه ومحدش فيكم قصر، بس في لعيبه لازم نقف عندها، في لعيبه لازم ما ينفعش تعدي كده مرور الكرام. صراحه يا محمد يا هاني انت جابها ينعل ابو اللي جابها، ما بترفعش اوفر يا راجل طول الموسم، وباكدها لك تاني انت جابها ينعل ابو اللي جابها، بقول لك ما بترفعش اوفر. طب نعمل معاك ايه تاني؟ طب جبنا لك اللعيبه كلها اللي تساعدك وتبقى جنبك في نص الملعب وهنا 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 وهنا، برضه ما بترفعش اوفر يا راجل. طب نعمل معاك ايه؟ طب نمشيك ونجيب حد تاني؟ طب لجنه التخطيط في النادي الاهلي بقى لازم تبص للكلام دوت. يا جدعان احنا ما اللعيبه ما قصرتش في حاجه، بس في لعيبه عندها علامه استفهام. وسيبك من كل دوت بقى، الفرص اللي بتضيع دي في ماتش انتر ميامي، واحده لاشرف داري وواحده لحمدي فتحي وواحده لبن شرقي وواحده لفلان وواحده. طب احنا هنفضل نضيع بس؟ لو بنركز في الفرص اللي ضاعت دي كنا زماننا احنا اول المجموعه، كنا زماننا ما روحناش من كاس العالم. بس احنا برضو مش عايزين ايه نيجي على حد او نيجي على لعيب بعينه، لا هو يوم بيبقى يومك ويوم مش بيبقى يومك، ويوم انت موفق ويوم مش موفق. هي دي كرة القدم، مليئة بالمفاجآت ومليئة بالاخطاء، وهي دي الكورة. بس احنا النادي الاهلي، هو جمهور النادي الاهلي متعشم بكده، ما بيبقى عايز كل يوم بطولة، مش عايز اي لعيب عنده يغلط. اللي موجود في الاهلي مش موجود في حتة تانية. بس عايز اقول للناس حاجة، هي دي الصفقات اللي كنت بتتريقوا عليها. عرفتوا بقى كولر لما قال لك القطعه الناقصه مش موجوده، كان قصده على بن رمضان. كلنا شفنا بن رمضان وشفنا اللي بيعمله، حط جون من زاويه معدومه. صلي على النبي واعمل تعليق واعمل مشاركه للفيديو. اخوكم تريكه.